قصص من نسج الخيال كانت تحكى في النوادي ومجامع الأسر والليالي الخالية من ضوء الكهرباء المضيئة بنور الشموع والقناديل. وكان التلفاز الذي كان منعدما آنذاك، ذلك الجيل الذي يعتمد في سمره على سرد الأساطير ملءا للوقت وطردا للملل وتطييبا للنوم، كان الشغف إلى سماعها أمرا مدهشا لدى الأطفال، فقد كانوا يتربعون حول الجدة أو الجد الذي يسرد هذه القصص الخيالية، يستمعون إليه بجوارحهم فيتفاعلون مع الحكايات تفاعلا رهيبا. وكان من بين القصص والأساطير التي تسرد عليهم قصة الأقرع والغول وبنت منصور وراء 7 بحور. إن كانت هذه أول مرة تشاهد فيها قناتنا، فنرجو الاشتراك في القناة وتفعيل جرس التنبيهات ليصلك جديدنا، فهذا يساعدنا على النشر ويعيننا على الاستمرار. أصل الفارسان الأقرعان. كان يا مكان في غابر الزمان وسالف العصر والأوان، كان الصدق والشجاعة والأمان، وكان الحياء يعم كل مكان. كان رجل من الشجعان يعيش بين الضفتين في سهل الريحان، وكان يحب المغامرة ومصارعة الفرسان، وكذا صيد الأسد والغزلان. وكانت له زوجتان من أجمل الحسان، لكن يا دام عزكم حرمتا من الخلفة والصبيان، واشتاقتا إلى الفتيان والولدان. ومرت السنون والأعوام وهما على هذا الحال، حتى لوحظ عليهما الوحم وانتفاخ البطنة، فعمت الفرحة وزاد الرجل في السخاء والإكرام، ونال من كرمه حتى الغريب من رجال ونسوان. فجاء الوقت المقدر، ووضعت الزوجتان المولودان في نفس الوقت والأوان، وكان ذكران متشابهان كأنهما قمران، ومن يراهما يحسبهما توأمان، لهما نفس الوصف في الجسم والعينين، فسماهما أبوهما بالأقرعين لانعدام الشعر فوق جلد الرأسين. وبعد مرور وقت قصير توفيت إحدى الزوجتين، وتبعها الأب بعد عامين، وبقي الولدان في ذمة إحدى الأمين ترعاهما بحليب الثديين، وهما يكبران وينميان ويلعبان لعب الصبيان، حتى بلغا مبلغ الرجال بصفات القوة والكمال، وأتقنا سائر فنون القتال، وصارا من الفرسان يقهران سائر الشجعان في كل ميدان. وكانا شغوفان بصيد أشرس الحيوان من أسد وعقبان، وكذا النمور والغزلان. وكانت أمهما لا تميز بينهما لتشابههما الدقيق، فاشتكت أمرهما لعجوز شمطاء ذات بشرة رقطاء، أخذت نصيبها من كيد النساء، فاقترحت عليها حيلة نكراء. فذهبت الأم في الحال إلى غدير ذو ماء زلال، وانتظرت مقدم الأبطال لمورد الخيل والأنعام، فتصنعت السقوط في الغدير وهي تصرخ بصوت هدير وتطلب حسن التدبير. فهب ولدها من صلبها على جناح السرعة وخلص أمه من الغرق، فوضعت على حين غفلة في جسده علامة لتبقى كأمارة ولها إشارة. فأما ربيبها فنزل من على فرسه على مهل ليشارك في العمل، وقد طمأن الأم على ما حصل وهي غير ملتفتة للقول. ولما دخلوا المنزل وولج كل واحد حجرته، دبرت الأم العمل، وناولت فلدة كبدها خاتما من يدها وأوصته بالاحتفاظ به، وأغدقت عليه بالنعم وبما لا يخطر على بال. ومنذ ذلك الحين غيرت المعاملة مع الربيب المسكين، لا تطعمه غير الزيتون واللبن وخبز الشعير، فأحس المسكين بالإهمال والاحتقار. وفي كل مرة كانت تطلب منهما أن يتصارعا، وكانت الغلبة دائما لربيبها بأمر من ربها، ليزيد ذلك من حقدها على ربيبها. وأضمرت هذا الحقد حتى حين لتتمكن من القضاء على أثر ضرتها. وكذلك كان، فقد بدأت تطلب منهما عدم الصيد مشتركين في نفس المكان، لتفرق بينهما وتخفي التمييز في معاملتهما. ولا يعرف الربيب ما في زاد أخيه من نعم. وذات يوم التقى الأخوان صدفة في مكان الصيد دون بغض أو حقد بينهما، ولما اكتشف الابن ما في زاد الربيب من شح، طلب منه أن يذهب للمنزل ليأتيه بالزاد، وسلمه الخاتم ليكشف المستور. وكذلك كان. ذهب الربيب المغدور للدار وهو غير معروف، فاستقبلته الأم بالترحاب والبشاشة، وناولته بيضا ولحما وسائر النعمة،
حتى أصيب بالتخمة، وبعدها ناولته زاد ربيبها وأوصته بعدم تذوقه لأن فيه ما يهلكه، فغادرها الربيب المغبون البيت وفي رأسه القرار ألا يعود حتى وصل لمكان الأخ وصارحه بكل ما حدث من البداية إلى النهاية. وليتأكد من الأمر ناول كلبه قطعة من الطعام فمات بالسم فازداد الهم، فلم يتراجع الربيب عن الرحيل ليطلب السلم وينعم بالأمان، وأثناء الوداع ناول أخاه نبتة تكون بمثابة علامة، إن اصفرت فهي تدل على مرضه وإن يبست فتدل على موته. ثم فارق هو وحزين للفراق اللعين، وسار كل واحد منهما في طريقه ودموعهما تبلل الخدان. رحيل الفارس الأقرع الربيب. ذهب الأقرع الربيب في طريقه يبحث عن حياة لا يعلم عنها لا القليل ولا الكثير، حتى دخل أرضا بين الجبال فسمع صوت الرجال تحذره من الذئاب، فرد عليهم ببسالة الشجعان: أتخيفونني من الذئاب؟ كم تعطوني لقتل كل الذئاب وأخلصكم من شرها في الحين والآن؟ فقالوا: نعطيك قطيعا من الأغنام. فشمر الأقرع وقضى على جميع الذئاب وصار عند القبيلة من الأحباب، فأعطوه القطيع فتركه عندهم أمان حتى يعود، وودعهم واستمر في طريقه حتى دخل قبيلة أخرى تخاف بطش النمور، فحدث له معهم مثل ما حدث مع القبيلة الخائفة من الذئاب، فخلصهم وظفر بقطيع آخر من الأنعام، ثم ودعهم على أمل أن يعود، وسار في طريقه فالتقى بعشائر وقبائل أخرى تخاف الأسد والببر والثعلب والتعابين، ففعل معهم مثل ما فعل مع السابقين، واستكمل طريقه حتى أشرف على مدينة كثيرة النيران يتوسطها إيوان فكأنه من فعل المردة والجان، فقصد منزلا بالجوار وكان لعجوز طاعنة في السن، فطلب منها الضيافة فقبلتها وهي مضيافة، وأطعمته الثريد مطهيا بالقديد وبعض العناقيد من العنب الفريد، ولما أخذ من الطعام كفايته أثنى على ضيافتها وطلب شرب الماء، فقالت: يا ولدي، كل شيء تطلبه أعطيك إياه إلا الماء فاعذرني. فرد عليها الأقرع مستغربا: الماء يا أمي هو الشيء الوحيد في الدنيا الذي يقدم بلا ماء، وتجده في كل الأوطان حتى في أعالي الجبال وفي الصحراء تحت الرمال. فقاطعته بذكر السبب، وحينها بطل العجب، فقالت: يا ولدي، يبدو أنك غريب عن المكان، لا تعرف ما يحرس بئر الماء. فرد بدهشة واستفهام يريد معرفة الأخبار، وقد استغرب وحار، فقالت له العجوز: يا بني، إن البئر يحرسها غول من المردة، ويفتحها مرة في الشهر للمورد، وبعدها يغلقها ويمنع ماءها عن الرعية والسلطان، وفي كل شهر تقدم له صبية وقصعة من الكسكس كهدية وقربان. وفي هذه الليلة وصل دور الأميرة الصغيرة صفية، وهي في الكهف تنتظر قدومه. حينها تجمد الأقرع في مكانه وتوجه إلى فرسه غير آبه بتحذير العجوز التافه، وتدجج بسيفه وحرابه وقصد الكهف وهو جسور، حتى رمق في الظلمة بنتا صغيرة صبية ذات حسن وجمال، فأقرأها السلام والتحية والإكرام، واطمأن على حالها وتناول قصعة الكسكس، وتوسد فخذها وهي تحذره من الغول ذو السبعة رؤوس، وهو من ثقته في نفسه لا يفكر إلا في بطنه، فاطمأنها في الحال بقتال الغول ليخلص الناس من شره وجبروته، فقام وطلب منها أن تسهر على راحلته وتوقظه إذا الغول جاء، فقالت: فإن كان لا بد من قتاله فإني أوصيك بعدم قطع رأسه السابع، لأنه بذلك ستنبت سائر الرؤوس ويعود في القوة كما كان، واعلم أن قدومه يأتي مع الرعد والبرق والمطر والرياح. فنام الأقرع غير آبه بما سمع، وبينما هو في سبات عميق أحست الصبية بقدوم الغول المارد الشرير، وبدأت ترتعد من الخوف وتبكي في صمت، حتى سقطت قطرة من دموعها على خد الفارس الأقرع المغوار، فاستفاق في الحال فعرف سبب نحيبها ونهرها عن عدم إيقاظه، وبسرعة استعد في الحال للنزال. جاء الغول وهو يزمجر ويصيح: حصان وشاب وصبية وقصعة كسكس، يا له من كرم السلطان، سأعفيه من العطايا
7 دورات. فقال الأقرع ساخرا: لن يكون بإمكان أحد الطلب بعد موتك يا غويل. فرد الوحش بتهكم: أو تستطيع أن تقاتلني؟ فرد الأقرع في الحال: هيا إلى الميدان وأرني ما أنت فاعل. فاندهش الغول لجرأة الفارس الأقرع: إذن سأجعل لحمك لقمة ودمك شرابا في رشفة وعظامك قلادة لي للذكرى. فطار في السماء وهبط على الفارس كأنه العقاب فاتحا أفواهه ال7، لكن خفة الفارس والفرس روغته وتحاشت أفواهه التي دخلت في التراب، وانقض الفارس بخفة البرق وقطع أحد رؤوس الغول، فاستشاط المارد غضبا وحنقة وطار في السماء ثانية حتى غاب عن الأنظار، وطفق بالنزول حتى اصطدم بالتراب، فانقض عليه الفارس المغوار بسيفه البطار وفصل عنه رأسه الثانية، وبذلك استشاط الغول غيظا وتدمرا وطار في السماء أكثر مما سبق، وولى كأنه الغراب يتطاير منه الشرر، لكنه حدث له مثل ما حدث له في السابق. واستمر القتال على هذا المنوال حتى بقي له رأس واحد فقط، فأخذ يبكي وينوح ويولول استجداء للفارس بأن يقطع رأسه السابع حتى يخلصه من عار الهزيمة. لكن الفارس المغوار انتبه للحيلة فغرس سيفه في قلبه فسقط على الأرض كجذع شجرة وهو يصدر شخيرا كهزيم الرعد حتى مات وانقطعت أنفاسه. قتل الفارس الأقرع للغول. ففرحت به الأميرة فرحا شديدا وعانقته عناقا حارا شاكرة له حسن صنيعه لإنقاذها وتخليص المملكة من هذا المارد الشرير، ثم ذهبت على جناح السرعة لإخبار أبيها السلطان بموت الغول. أما الفارس الباسل المغوار فقد أفل عن الأعين وعاد إلى بيت العجوز للراحة والمبيت، فهذا ما كان من أمره. أما ما كان من أمر السلطان والحاشية، لما رأوا الأميرة اسودت وجوههم خوفا من بطش الغول، فأسرعوا إليها مستفسرين عن سبب رجوعها، فبشرتهم فرحة غير تعبانة بما حل بالغول، فكذبوها واتهموها بالخائفة الهاربة من الغول، وبعد جدال طالبتهم بتأكيد أقوالها وإبطال مزامعهم، وذلك بإرسال فارس إلى القصر إلى البئر ليتقصى الأمر. وكذلك كان، فقد أرسل السلطان فارس القصر ليأتي بالخبر اليقين. ذهب هذا الأخير وهو يرتجف من شدة الهلع كغصن شجرة في مهب الريح، يقدم رجلا ويؤخر أخرى، مسترقا النظر حول البئر، وإذا به يلمح مجرى الدم الذي ملأ المكان، وتجول بعينيه في المكان حتى رأى الغول طريح الأرض خضبا بالدماء والسيف مغروس بجسده، فتقدم إليه وهو مرعوب من هول المشهد، فاطمأنت فرائسه وهدأت روحه حين رأى الرؤوس المبتورة والمريد جثة هامدة، وبسرعة تمرغ الفارس في دم الغول وشهر سيفه وقفل راجعا إلى القصر وهو يلهث ككلب أعياه السباق. ولما التقت عينه بأعين المنتظرين بادرهم بالخبر، فقال: لقد وجدت الغول قادما إلى القصر، فقاتلته بكل ما أوتيت من شجاعة وقوة وهزمته وأرضيته قتيلا. لكن الأميرة ردت عليه وهي ضاحكة مستهزئة: بخ بخ، يا لك من جبان، وأين كنت في سابق الأيام؟ حينئذ اطمأن السلطان وقرر رؤية جثة الغول مع حاشيته، ولما رأى المنظر ارتعدت فرائسه واستبشر خيرا بالسلام، فقرر معرفة الفارس المغوار الذي قتل الغول وخلص الناس من جبروته وشره. ادعى سائر الفرسان قتل الغول، لكن الأميرة فندت ادعاءاتهم وطالبتهم فقط بنزع السيف من جثة الغول، فقالوا في هرج ومرج وأصوات متعالية: كيف تستهزئين بنا ونحن الشجعان الأشاوش؟ سننزعه فقط بخنصرنا. فتقدم كبيرهم وحاول نزع السيف في صدر الغول لكنه لم يفلح، وكرر الفعل دون جدوى، بل وجعل رجليه كعماد متصلبة وبدأ محاولته في سل السيف من موضعه لكنه لم يفلح. فتقدم سائر الفرسان دون نتيجة تذكر، فقال السلطان: ألم يبق منكم من يستطيع نزعه؟
فقال رجل: يا مولاي السلطان، يوجد شاب أقرع في بيت العجوز، ولكني لا أظن يستطيع حتى رفع الدجاجة الحاضنة عن بيضها. فقال السلطان: علي به على الفور. استدعى الحرس الأقرع فجاء وهو عليه لباس أبلاه طول السفر وكثرة المعارك مع الذئاب والأسود والنمور، وآخر معركة كانت مع الغول. فتعالت الأصوات حين رآه الناس واستغربوا: هل يستطيع هذا الفقير الأقرع فعلا ما عجز عنه الفرسان الأشاوش أفضل فرسان السلطنة؟ ألم يبق غير هذا المنبوذ ليقتل الغول؟ حين ذاك تقدم الأقرع وهو يتجرد من ثيابه، فبانت عضلاته المفتولة وكأنها قطع من الصخر، فقال: أيها الشجعان البواسل، هذا الغول كان يبيدكم واحدا واحدا ولم تقدروا على مواجهته، حتى إذا نجح غيركم حقرتموه. العود الذي تحقرونه سيعميكم، ولقد فشلتم فقط في نزع السيف من الجثة، فكيف إذا دعيتم لقتاله؟ حين ذلك عم الصمت المكان، وفتحت الأفواه اندهاشا، وأصبحوا لا ترى منهم حركة، وكأن على رؤوسهم الطير. فتقدم الأقرع وسل السيف من صدر الغول بسهولة كما تسل الشعرة من العجينة، فتعجب الجميع، وقرر السلطان منحه جائزة عظيمة، لكن الأقرع رفضها لشيمه ومروءته، وأنه ما قام به فقط لحاجة العجوز التي استضافته إلى الماء. وبهذا الصنيع كبر في أعين الجميع، فقرر السلطان بهذه المناسبة السعيدة تزويج بناته السبع، إذ على كل واحدة أن تختار زوجها برضاها ومشيئتها. زواج الفارس المغوار بالأميرة الصغيرة. وقد نظم لهذا الحدث الكبير طابورا لمن يرغب في الزواج من بنات السلطان، وكان من أعجبت به أميرة من الأميرات ترميه بباقة ورد تكون بمثابة رسالة قبول. وكذلك كان، فقد اختارت الأميرات الكبيرات أبناء الأغنياء والوجهاء إلا الأميرة الصغيرة المخلصة من براثين الغول المارد، فكانت تمعن النظر في الرجال واحدا واحدا. ولما التقت العين بالعين قفزت من مكانها ورمت باقة الورد على رجل بلباس رث ورأس أقرع، فلم يكن ذاك العريس إلا الفارس الأقرع بلحمه وشحمه، قد عرفته رغم أنه حضر متنكرا. فاعتبر الرجال من وجهاء القوم وأعيانهم هذا الاختيار احتقارا لهم ومسا بكرامتهم، إذ كيف للأميرة أن تترك علية القوم وأشرافهم وتلجأ للزواج بالغريب الفقير الحقير؟ فتعالت أصوات الاحتجاج، شاركهم في ذلك الأميرات على سوء الاختيار، فحاولوا ثنيها عن هذا القرار، لكنهم لم يفلحوا في ذلك، بخلاف أبيها السلطان، فقد احترم اختيارها ومرادها. وأقيمت الولائم والأفراح 7 أيام بلياليها. بعد الزواج وأفراح الأعراس سكن الأقرع وأميرته في كوخ بسيط، واقترى الأقرع في المدينة محلا لإعداد وبيع الإسفنج وباقي الفطائر. الأقرع المنبوذ والفرسان الجبناء. وتوالت الأيام والشهور، فحدث أن مرض الملك بمرض عضال قعده للفراش، ففحصه الأطباء والحكماء واقتنعوا بنتيجة واحدة، وهي أن دواءه هو حليب اللبؤة في جلد شبلها. فقام الملك وكلف أزواج بناته لهذه المهمة، فلبوا طلبه في الحال، لكنهم اشترطوا فيما بينهم ألا يرافقهم الأقرع في هذه المهمة لأنه دون مستواهم. وكذلك كان، جهزوا زادهم وانطلقوا في طريقهم لا يعرفون ما يفعلون. الفارس الأقرع بطل الأبطال في المهمات الصعبة، حليب اللبؤة دواء للملك. وبينما هم يسيرون في اتجاه مجهول وقد أنهكهم التعب، إذ أبصروا فارسا بلباس أحمر يركب فرسا أحمرا يركض في اتجاههم، وقد خلف وراءه زوبعة من غبار، حتى وصل إليهم وحياهم بالسلام، وسألهم عن مقصدهم، فأخبروه بوجهتهم ومهمتهم، والارتباك يكتنفهم، فقال لهم: إن جلبت لكم ما تنشدون فماذا ستعطونني؟ فقالوا: أي شيء تطلبه؟ فقال: أريد فقط شحمة أذنكم. فالتفتوا فيما بينهم في تعجب وهم يتساءلون: ما هذا الطلب؟ فقال: هو ذاك. وبعد تفكير وتردد مدوا إليه أعناقهم فبتر شحوم آذانهم ووضعها في كيس
وانطلق كالسهم قاصدا الغابة، فعقل فرسه في جذع شجرة، ثم أخذ يسير ببطء باحثا عن مراده حتى لمح لبؤة نائمة وحولها الأشبال ترضع، فتقدم نحوها حبوا إلى أن وصل إليها وأخذ يرضعها، فأحست اللبؤة في اختلاف في امتصاص غير معتاد، فانتبهت وإذا بها ترى آدميا يرضعها، فقالت له: لقد صرت واحدا من أولادي، فلو جئت لتأخذ واحدا منها أعطيتك إياها. فأخبرها حاجته، فأجابته لذلك، لكن بشرط ألا تسمع صراخ ابنها، فأخذه إلى شعبة قريبة وبتر رأسه بالسيف دون أن يشعر بالألم أو يصرخ، فنزع جلده وصنع منه قربتين، واتجه للبؤة فحلب منها الحليب ووضعه على القربتين وودعها وانصرف مدبرا إلى الفرسان الستة، فناولهم قربة الحليب وأخفى الأخرى عنهم لحاجة في نفسه، ثم ودعهم وصار كل في طريقه. فأما الأقرع فقد سبقهم عبر طريق مختصر إلى دكانه، فمروا عليه وبعثروا تجهيز الدكان وعاثوا فيه فسادا، لكنه لم يقاوم لأنه يدبر لأمر أعظم. وبعدما تركوه وتوجهوا مباشرة إلى السلطان، فبشروه بالسلامة والفرج وناولوه الحليب في قربة جلد الشب، فشربه في الحين وغثى غفوة، استيقظ بعدها وكأنه لم يكن معلولا قط، فهنأوه بالصحة والعافية الدائمة، فشكرهم غاية الشكر وأكرمهم غاية الإكرام وجعلهم من المقربين. وبهذه المناسبة أصدر السلطان أمره المطاع بإقامة الولائم وكسوة الفقراء والمحتاجين وتوزيع العطايا وإطلاق سراح من في السجون. وفي ليلة الحفل اجتمع مع أصهاره وبناته وأخذ يتحدث معهم دون الالتفات إلى الأقرع، لما بلغ إلى علمه أنه لم يشارك معهم في جلب الدواء. فأما الأميرات الأخريات فكن يتشدقن ببسالة ببعولتهن أمام الأميرة الصغرى، لكن هذه الأخيرة كانت صامتة لا ترد عليهن لمعرفتها بقيمة بعلها، وأيضا لذكائها وفطنتها، وخصوصا لما غاب عنها الأقرع في فترة جلب الحليب. ماء بين جبلين دواء للملك. وبعد مدة ليست بالطويلة ألم بالسلطان داء عضال أقعده الفراش أيضا ولم يعد يفارقه، فاجتمع الأطباء والحكماء وأجمعوا على دواء واحد للشفاء، وهو ماء بين جبلين، بحيث أن نبع الماء في باطن جبلين ينشقان مرة واحدة في السنة ول3 توان فقط. ومن حاول جلب هذا الماء يطبق عليه الجبلان. حار الجميع في الأمر واستعظموه، لكن شخصا فطنا في القصر أشار بأنه من تمكن من جلب حليب اللبؤة فهو قادر على جلب الماء، وبذلك كلف أصهار الملك بالمهمة، فلبوا الأمر دون تردد وهم يتمتمون فيما بينهم: ما نجونا من محنة حتى سقطنا في أخرى أعظم منها. فودعوا الجميع وساروا في طريقهم لا ينوون على شيء، حتى بدا لهم فارسا مغوارا قادما بفرسه يقدح النار من تحته ويلبس الثوب الأصفر، حتى وصل إليهم وهم واجمون من الخوف، فألقى عليهم التحية وسألهم عن وجهتهم ومقصدهم، فأخبروه بالأمر كله كأنهم يستنجدون به، فتعجب من هول المهمة ووصفها بأنها مستحيلة. وبعدما استيقنوا أنهم في مأمن وتنفسوا الصعداء باشرهم بالقول: ماذا تقدمون لي لو نبت عنكم في هذه المهمة وجئتكم بماء بين جبلين؟ فاستشار الجميع ووصفوه له بالذهب وما يملي به عليه خاطره، ولكن الفارس رفض عرضهم وطالبهم بإعطائه فقط قطعة صغيرة من آخر خنصرهم، فرفضوا ذلك في بادئ الأمر بدعوى أن ذلك سيحدث لهم عاهة مستديمة في أصابعهم، لكنهم تنازلوا في الأخير ليرضوا السلطان، فأخذ سيفه وبتر تلك الأجزاء من خنصر كل واحد منهم ووضعها في صرة، وغادرهم متوجها نحو الجبلين حتى أدركه الليل، فرأى مغارة متوهجة فقصدها، وإذا به يجد ناسكا متعبدا فطلب منه استضافته، فقبلها الناسك بالترحاب وبات
عنده الليلة. وفي الصباح سأله الناسك عن وجهته فأخبره الحكاية، فتقدم الناسك إليه وأخبره عن وقت انشقاق الجبل، وهو صباح ليلة اكتمال البدر عند إرسال الشمس الخيوط الأولى من أشعتها، وحذره من مغبة التهاون والتباطؤ في إنجاز المهمة. فشكر الفارس له ضيافته ونصيحته، ثم ودعه واتجه لعين المكان. ومن نوادر الصدف أنه وصل قبل الوقت المحدد بقليل، فانتظر حدوث الانشقاق، وبعد هنيهة أخذ الجبلان ينفصلان. ونظرا لبراعة الفارس وخفة الفرس وثب بسرعة البرق، فغرف الفارس غرفة من الماء وقفز خارج الجبلين، لكن أثناها علق ذيل الفرس بين الجبلين عند غلقه، وفي الأخير نجيا من الهلاك بعدما قص الفارس جزءا من ذنب فرسه بسيفه وكواه بالنار. عاد الأقرع إلى أزواج الأميرات الذين لم يبرحوا مكانهم منذ أن غادرهم، فسلمهم الماء مع احتفاظه بقليل منه، ثم ودعهم وسبقهم إلى الدكان، فعرجوا عليه وفعلوا به مثل ما فعلوا في السابق. ولما تناول السلطان الماء شفي من علته وشكرهم وفعل مثل ما فعل في السابق. تفاح جزيرة بنت منصور دواء للملك. ومرت الأيام والشهور، فأصيب الملك مرة أخرى بداء عضال أقعده الفراش حتى أشرف على الموت، واحتار الأطباء في علاجه. وبعد تحاليل ومشاورات اجتمع الأطباء والحكماء ووصفوا له الدواء الشافي، وهو أكل تفاح بنت منصور الموجودة وراء 7 بحور. كالعادة رشح السلطان أصهاره وكلفهم بهذه المهمة الصعبة، فاستعدوا للرحلة وهم في حيرة من أمرهم يغلب عليهم الوجل والتشاؤم، إذ كيف لهم اجتياز 7 أبحر لجلب التفاح المذكور وهم لا يعرفون شيئا عما يمكن أن يعترضهم من مخاطر. وبينما هم في قلقهم وارتباكهم إذ لاح لهم فارس يمشي مشية الشجاع المتمرس وقد لبس السواد، حتى اقترب منهم فحياهم بتحية الفرسان وسألهم عن مقصدهم، فذكروا له المهمة وما بها من مخاطر، فاستعظم الأمر وزاد، لكنه تظاهر بأنه يفكر ويفكر، فقال لهم: ماذا ستعطونني لو جلبت لكم التفاح المقصود؟ فأخذوا يعرضون عليه الأموال والذهب، لكنه رفض عرضهم وطلب منهم شيئا واحدا وهو خواتم زوجاتهم، فاعتذروا له جميعا، لكنهم تذكروا أنهم في مهمة بأمر من السلطان وأنهم غير قادرين على إنجاز هذه المهمة، فرضخوا لطلبه وسلموه خواتمه. فما لبث أن ودعهم وسار في طريقه يقطع الفيافي والقفار، وهو نفسه لا يعرف إلى أين يتجه به المسير، حتى وصل إلى غابة كثيفة فدخلها حتى وصل إلى مرج به ماء وكلى، فترك فرسه ليرتاح ويرتاع، واستسلم هو للنوم والراحة. وبينما هو غارق في سبات إذ أيقظه صهيل فرسه وشخيره، فانتبه حوله فإذا بثعبان عملاق ملتف حول شجرة عالية يبغي تسلقها، فقصده بسيفه وضربه ضربة شطرته إلى 7 أشطر. وبينما هو كذلك إذ بالشمس تحجب من فوقه، فرفع رأسه فإذا بطائر عظيم يحلق فوقه يقصد الشجرة، فحام الطائر حول الشجرة وهو يرمق بيضه في العش، وتحت الشجرة تعبان ضخم مقطع بسيف الفارس الذي ما زال ينظف فيه من دمه. فخاطب الطائر الفارس: اعلم أيها الرجل الشجاع أنني أبيض كل يوم 10 بيضات، وكلما غادرت العش وذهبت للصيد فإنني لا أجده عند عودتي، لأن هذا التعبان كان يلتهمه كلما رحلت، أما وقد قتلته فإنني سأكون مطمئنا، ولكي أشكرك فإنني أسخر كل قوتي ووقتي لأقضي لك حاجتك نظير معروفك معي. فاستجمع الفارس تفكيره وقال: يا سيدي الطائر، إنني أريد الوصول إلى جزيرة بنت منصور الواقعة وراء 7 بحور لأجلب التفاح من هناك، فهل في استطاعتك مساعدتي؟ فقبل الطائر الطلب بكل ترحاب، وطلب من الفارس بأن يجمع له أجزاء الثعبان في كيس،
وأن يعطيه قطعة كلما قطع بحره. وكذلك كان. ركب الفارس ظهر الطائر وقطع البحور الخمسة، لكن في البحر السادس انفلت جزء من أجزاء الثعبان وسقط، فاضطر الفارس إلى بتر جزء من لحم فخذه وألقمها للطائر، فقال الطائر: هذه مالحة يا ابن آدم. ولما حط به خارج قصر بنت منصور لاحظ الطائر الدماء تسيل من رجل الفارس، قال له: لو علمت ما فعلت لألقيتك من ظهري في البحر. فطمأنه الفارس وقال: لا تلمني ولا تحمل هما، فقد خفت عليك وعلى نفسي. الفارس الأقرع في قصر بنت منصور. حينئذ زوده الطائر بنصائح وتحذيرات حول كيفية فتح باب القصر، فاستعد الفارس وتناول قوسا ونبلا وركز على العلامة بالباب ليصيبها بقوسه، ولما رمى به أخطأ الهدف فابتلعته الأرض لركبتيه، ثم حاول مرة تانية وقد تمكن منه الخوف، لكنه أخطأ الهدف مرة أخرى فابتلعته الأرض حتى حزامه، ولذلك بقيت له محاولة واحدة فقط، فتوكل على الله وركز تركيزا دقيقا فأزاح عنه الخوف وتجرد من كل الأفكار المشوشة، ولم يعد يفكر سوى في القوس والنبل والهدف. ولما أطلق السهم سار في مساره حتى أصاب العلامة بالباب، فانفتح الباب ونفضت الأرض الفارس وكأنه ولد من جديد، فتقدم وولج القصر، فإذا هو قصر ممرد من ذهب وزبرجد، وحوله مختلف أنواع الأشجار الغريبة والأزهار المبهرة وكل ما تشتهيه النفس وما يذهل الخاطر ويفرح القلب، لكن سكانه وحراسه في سبات عميق. وهذا من سحر بنت منصور، فهي تستيقظ عاما وتنام عام. تجول الفارس في الحديقة حتى وصل إلى بستان التفاح المقصود، فتناول واحدة أذهبت عنه التعب والجوع، والتأم جرحه في الحال، فقام وجمع قدرا منه للحاجة، ثم عاد لمقر الأميرة الغالية بنت منصور وكتب لها رسالة يخبرها فيها بوصوله إلى قصرها وما صنع فيه، ثم تركها وغادر القصر ليلتقي بالطائر الذي ينتظره حيث تركه قبل ولوج القصر، فهنأه الطائر على سلامته، ثم حمله ليعود إلى المرج الذي به يعش الطائر وفرس الفارس، فشكره الفارس وركب فرسه وعاد يسابق الرياح صوب أصحابه الفرسان، فحياهم وناولهم مبتغاهم بعدما احتفظ بقدر منه، ثم تركهم لحالهم وأسرع السير ليسبقهم إلى دكانه، وغير ثيابه ثم انتظر مرورهم كالعادة، وإذ بهم يمرون عليه ويمطرونه بوابل من السب والشتم والاحتقار وتكسير الأواني وما إلى ذلك. ولما دخلوا القصر علت الزغاريد والهتاف لتحية الفرسان الأشاوش العظام، فزادهم ذلك فخرا وزهوا، ومما زاد من كبريائهم شكر الملك لهم وتشريفهم على بسالتهم النادر، فتناول الملك التفاح بشراهة وزادت عنده الحيوية والنشاط كأنه فحل في ريعان شبابه، وتخلص من أسقامه وعلله، فقرر كالعادة تنظيم حفل ل7 أيام، وأطلق سراح من في السجون، ووزع العطايا والصدقات، وعفى عن شعبه من أداء الضرائب والمكوس. وخلال اجتماع العائلة شرعت الأميرات الكبيرات يتغامزن على الأميرة الصغرى ويلمحن لها بأن الصغير يبقى صغيرا والكبير يزداد هيبة وتشريفا. كشف حقيقة من نفذ المهمات. وبعد أن من الملك على أصهاره الستة وأغدق عليهم بالهدايا والعطايا، توجه بالكلام إلى الأقرع: يا ولدي، كما تعلم فقد مرضت 3 مرات، لكنك لم تهتم لأمري وكأني لا أعني لك شيئا. فقال الأقرع: كلا يا مولاي، فأنا دائما حاضر وملب لأوامر السلطان. فتعجب الملك من كلام الأقرع وجسارته، بينما قهقه الباقون بالضحك والاستهزاء. فقال الأقرع: ومن جلب لك حليب اللبوة في جلد شبلها؟ استغرب الملك لجرأة الأقرع وقال: ألا تعرف أنهم أصهار الشجعان؟ فرد الأقرع: اسألهم عن شحمة آذانهم أين اختفت؟ فالتفت إليهم الملك
وهم يستترون بأطراف عمائمهم وهم في حيرة من أمرهم، فقاطعه الأقرع: ها هي شحمات آذارهم مع حليب لبؤ في جلد شبلها. فتعجب الملك لأمره وهو يبادره بالسؤال: ومن جلب الماء بين جبلين؟ فقال الأقرع: انظر إلى أطراف خناصرهم، فجفل الأصهار كالخرفان من الذئب، وبتت عليهم الدهجة، واحمرت وجوههم، وتقاطر العرق من على جبينهم. فحار الملك في الأمر، وقبل أن يطول استغراب الملك أخرج الأقرع 6 قطع من خناصرهم من داخل كيس مع ماء بين جبلين. فتذوق الملك الماء وهو يسأله: لم يبق إلا أن تقول أنك جلبت التفاح أيضا؟ فرد الأقرع بثقة زائدة: أجل يا سيدي السلطان. فقال السلطان: وما دليلك على ذلك؟ قال الأقرع: ها هي خواتم أصهارك مع تفاح بنت منصور. الأقرع يعين ملكا من قبل السلطان. حينئذ تأكد السلطان من أن حقيقة الأمر خلاف ما أظهره أصهاره الجبناء، فأعلن على الملأ أنه يتنازل على نصف سلطنته للأقرع الفارس المغوار الذي لا يشق له غبار، والذي عرض حياته للخطر من أجل السلطان وأمن الأمصار. فحينئذ انطفأت الأضواء في أعين الأصهار والأميرات الأخريات، ونكسوا على رؤوسهم خجلا وحقدا. ورفعت الأميرة الصغرى رأسها عالية وهي تقول: لا بد للصغير أن يكبر، يمكن للكبير أن يذل. معركة الحسم بين الأقرع وبنت منصور انتهت بالزواج. وبعد شهر من هذه الحادثة إذا بالملك الأقرع يخبر بجيش جرار تتبعه سحابة من غبار قادم من خلف الأسوار قاصدا مملكة البطل المغوار. وكان ذلك جيش بنت منصور التي تسكن وراء 7 بحور. فهي عندما استفاقت من سباتها وجدت باب قصرها مفتوحا، فأقسمت على قتل من انتهك حرمة قصرها. وعندما قرأت رسالة الأقرع عرفت مكانه وبلده، فقصدته بجيشها العرمرم تبغي شن الحرب عليه. اصطف الجيشان كأنهما جبلان استعدادا للحرب والاقتتال. ومن غريب الصدف امتنع الأصهار عن دعم ومساعدة الأقرع في حربه أمام استغراب السلطان وحاشيته. أما الأقرع فقد نظم الصفوف ودقت الطبول والدفوف لملاقاة الخطر المعروف. وقبل المعركة نودي لصناديد الفرسان من كلا الجيشين لأجل المبارزة والطعام. اقترح الأقرع على بنت منصور المبارزة في الميدان لتجنب سفك الدماء وقتل الأرواح من كلا الطرفين، والغالب منهما يتملك المملكة بجنودها وخيراتها. فاستبشرت بنت منصور خيرا بالفكرة، وهي التي لا يشق لها غبار في المبارزة والمنازلة، فقد صارعت كل فوارس مملكتها وهزمتهم، لذلك كانت لها ثقة زائدة بنفسها. فلما نزلت لساحة الوغى قابلها الفارس المغوار، فكلما فتحت بنت منصور بابا أغلقه عليها الأقرع. فدامت المنازلة والمبارزة مدة يومين، وفي اليوم الثالث باشرها الأقرع بنوع جديد في القتال لم يخطر لها على بال حتى أنهكتها المبارزة وتمكن منها اليأس والتعب والإرهاق. إذا بالأقرع يباغتها بضربة ملتوية أسقطتها مع سيفها أرضا، فحاول شطرها نصفين إلا أنها صرخت مستنجدة طالبة العفو. فتجمدت يده وهو يتمعن النظر في حسنها وجمالها ورشاقتها، فقاطعته بعرضها وهو أن يتزوجها، وقد أغرمت به وأغرم بها لما يتمتعان به من الشجاعة القتالية العالية، وقد وجدت ندها وفارس أحلامها، فتنازلت له عن السلطنة وأقيمت الولائم والأفراح. وبعد التئام الجراح صار الكل في انشراح، وطربوا وغنوا وصاح من صاح، وسهر الكل حتى الصباح. صارت الأميرة الصغرى والغالية بنت منصور صديقتين حميمتين، وتعايشتا مع الأمر دون حقد أو غل، حتى أحست بالوحم في نفس الوقت والأوان. فعمت الفرحة والبهجة الأسرة وكل البلاد. اشتغل الملك الأقرع بالحكم وانغمس في حياة الرفاهية والملذات حتى مل تلك العيشة، وبدأ الحنين يلاحقه ويدفعه للترحال والمغامرة كما كان. الفاجعة فقرر الذهاب للصيد في جبل متاخم لسلطنته، وكذلك كان، فأعد زاده وعتاده واتجه صوب الجبل ليبدأ مغامرة في صيد الوحوش والغزلان حتى أظلم عليه الليل، فقصد مغارة وأشعل نارا وأخذ يشوي اللحم ويأكله حتى أدخم، وهو يستدفئ ويضيف الحطب إلى النار،
وبينما هو كذلك إذ به يسمع ارتعاش البرد وصوتا به أنين يناديه: يا ولدي، أريد أن أستدفئ معك فإني أموت من البرد. فالتفت إلى مصدر الصوت فإذا هي امرأة عجوز يبدو عليها الفقر والضعف، فقال لها: اقتربي يا جدة ومرحبا بك، استدفئي وكلي من طرائضي. لكن العجوز ردت عليه وهي تخفي نظرتها الماكرة: يا ولدي، إني أخاف من فرسك وكلبك. فرد الأقرع وهو يضحك: لا تخاف يا أمي، فهما لا يؤذيان من جاء مستسلما. حينئذ زمجر الكلب والفرس لإحساسهما بالخطر، فجفلت العجوز وهي تناوله شعرتين من رأسها: يا ولدي، أرجوك أن تلوي إحدى هاتين الشعرتين على فم الكلب والأخرى على رجلي الفرس. فتعجب الأقرع من طلبها ونفذه على الفور جبرا لخاطرها وليس لتنفيذ حمقها. حينئذ تجمد الفرس من مكانه واسترخى الكلب من مكانه كأنه خروف وديع، فتقدمت العجوز للنار وتناولت شيئا من الطعام، وأما الأقرع فأسلم نفسه للنوم. فحينئذ خرجت العجوز من صورتها الإنسانية إلى غولة بشعة المنظر وكل ملامحها تنبئ بالخطر، فانقضت على الأقرع وابتلعته كأنه فأر، ثم توجهت للفرس والكلب فابتلعتهما وهي تزمجر وتولول، فثقل جسمها وارتخت أوصالها فانبطحت على الأرض لتنام. هذا ما كان من أمر الملك الأقرع. أما ما كان من أمر أخيه الأقرع فقد خرج يوما في وقت السحر فرأى النبتة العلامة التي سلمه إياها أخوه الأقرع المهاجر قد بدأت في الذبول، ولذلك جمع عدته وأسرج فرسه وغادر قرية أمه سالكا اتجاه أخيه. فسار في طريقه حتى إذا دخل قرية الناس التي تخاف الذئاب نادوه: أيها الأقرع الشجاع، خذ قطيعك فقد أصبح قطعانا. فعرف الأقرع منهم أن أخاه قد مر من نفس الطريق، ولذلك قال لهم: ها هو أمانة عندكم حتى أرجع. فواصل السير من قبيلة لقبيلة وهو يسمع نفس النداء حتى وصل لمدينة أخيه، إذا به يرى ترحيبا من الناس وهم يحيون شخص السلطان بالسلامة حتى دخل القصر. وكم كانت دهشته حين سمع من فتاتين يخاطبنه: يا زوجنا العزيز، كيف كان الصيد؟ فرد الأقرع: وإلى أين اتجهت للصيد في نظركم؟ فأشارت بيديهما إلى تلك الغابة، فتركهما الأقرع فورا واتجه إلى الغابة المقصودة. ولما دخلها قصد مكانا معينا فارتاح وأشعل نارا ليستدفئ. شمت الغولة رائحة الوافد فتقدمت نحوه كأنها حية شمطاء تنساب وهي تتصنع الارتجاف من البرد. لقاء الأخوان الأقرعان. انتبه الأقرع إليها فأنبأه قلبه عن شر مؤكد، ولم يرتح لها قلبه، فقالت له مثل ما فعلت مع الأقرع الملك. لكن الأقرع هذا لما ناولته الشعرة رماها ولم يفعل مثل ما فعل أخوه، فتصنع الأقرع النوم فاغتنمت الغولة الفرصح وبدأت تتحول شيئا فشيئا. لكن الفرس بدأ يصهل، فانتبه الأقرع لما حوله فإذا به يرى جسم العجوز بدأ يكبر ويتحول، فانقض عليها بسيفه فبتر يدها ورجليها وهو يقول لها: تقيئي ما أكلت. قالت الغولة: سأطرحهم بدون رؤوس. فقال لها: لو فعلت ذلك أوقدت فيك النار. فتجشأت الغولة فطرحت الأقرع والكلب والفرس موتا. فحنق الأقرع عليها وشطرها 4 أجزاء، ثم انزوى بقرب أخيه الميت أجهش بالبكاء والعويل. وبعد برهة رأى وزغتين تتخاصمان فقتلت إحداهما الأخرى. قال الأقرع: ها قد قتلت أختك. فردت الوزغة: ما الميت سوى أخوك. ثم توجهت لعشبة متلألئة وأخذت جزءا منها وحكته على جسم الوزغة الميتة، فعادت هذه الأخيرة للحياة بقدرة الله المقتدر. إنقاذ الأقرع لأخيه الملك السلطان. حين ذاك تهلل وجه الأقرع بشرا فانقض على العشبة واقتلعها من جذورها، فقالت له الوزغة: تبا لك، لقد قضيت على مصدر الحياة الوحيد وحرمت الموت من الحياة، فيا لك من مغفل. لم يلتفت إليها الأقرع في بادئ الأمر إلا بعد أن حك العشبة حول بدن أخيه، ولما دبت الحياة في جسمه وبدأ يتحرك حينئذ وعى قول الوزغة وندم ندما بالغا لم ينسيه إياه إلا معانقة أخيه مع البكاء باللقاء والفرح. جلس الأخوان يحكيان ما وقع لهما في فترة غيابهما عن بعضهما، فقضوا
الليل كله في الغابة حتى طلعت شمس الصباح، وبعدها قصدا المدينة والناس في استغراب لمشاهدتهما وكأنهما شخص واحد، حتى دخل القصر والكل في دهشة واستفهام. ولما استحم الأقرعان ذهبا لقاعة الطعام، فزادت دهشة الزوجتين وقررتا معرفة الأقرع السلطان، فأشارت عليهما عجوز بحيلة ذكية، وهي أن تضع الملح الزائد في الطعام، ومن يحتج منهما يكون حينئذ هو السلطان، وأما الضيف فلا يجرؤ على ذلك. فتم الأمر وكذلك كان، ففرحت الزوجتان فرحا كبيرا ببعلهما، وخصوصا لما عرفا ما حدث له في الجبل مع الغولة اللعينة، فهنآه بالسلام. مكث الأقرع عند أخيه الملك شهورا، وفي يوم من الأيام قرر الأقرع الملك التنازل عن مملكة من المملكتين لأخيه كي يصير ملكا مثله، فاعتذر له أخوه بكياسة طريفة وقال له: هل نسيت أفعال أمي؟ وربما أعيد التفكير بعد مماتها. فضحك الأخوان وهما يعلمان كيد النسوان، وقرر الأقرع العودة لمسقط رأسه بعد استئذانه في أخذ قطعان الماشية من القبائل المتواجدة في الطريق. وافق الأقرع الملك السلطان على ذلك بشرط أن يقبل هداياه الثمينة وبعض المرافقين له. قبل الأخ عرض أخيه وودعه وداعا غير أخير، وسار في طريقه. عاش كل واحد منهما في رغد وسؤدد وحياة مليئة بالفرح والسرور، إلى أن أتاهما هادم اللذات ومفرق الجماعات. انتهى.